Good morning students. النهاردة هنتكلم عن estimating project times and cost, and this is our chapter 3. In the previous lectures خدنا basics أو الأساسيات للproject management. عرفنا different definitions for project management, project manager, project life cycle, project scope, project checklist. خدنا definitions كتير قوي، كلها هي الكونسبتس الأساسية اللي محتاجين نبقى فاهمينها كويس جدا عشان نقدر نكمل في ال chapters الباقية عندنا في الكورس. Chapter 3 النهاردة بيكلمنا how to estimate project times and cost، ازاي نقدر نحدد الوقت لكل deliverable في البروجكت والكوست لكل deliverable. احنا في Chapter 2 عرفنا ازاي نقسم ال deliverables بتاعتنا، اتعلمنا ازاي نعمل ال WBS، وده اللي هنعتمد عليه في techniques of methods في chapter 3. فكل اللي خدناه في الchapters اللي قبل كده محتاجين انها تبقى معانا عشان نقدر نفهم chapter 3 كويس. طيب هنبدأ مع بعض الأول. عايزين نعرف what is estimating. لو احنا كنا بنتكلم عن estimating projects، احنا محتاجين نقيم البروجكتس. طب مش نفهم الأول what is estimating. Estimating is the process of forecasting or approximating the time and cost of completing project deliverables. يعني هي البروسيس اللي بنستخدمها عشان نقدر نتوقع ونحسب الوقت والتكلفة، مش للبروجكت كله، لا لكل deliverable جوه البروجكت. طب الديليفربلز دي موجوده فين؟ احنا عملنا الديليفربلز في البروجكت تشيك ليست، عملنا الديليفربلز في البروجكت سكوب، حطينا deliverables في ال WBS. يبقى احنا محتاجين لكل deliverable احنا حددناه نحدد ال time and cost for each deliverable. طيب أول سؤال هنسأله why estimating time and cost are important. ليه مهم إن احنا نحدد التايم والكوست للبروجكت بتاعنا؟ إيه أهمية ده بالنسبة للبروجكت؟ First of all to support good decisions. عشان أقدر أخد قرارات صحيحة يبقى لازم أكون معتمد على تقييم جيد للوقت والتكلفة اللي محتاجهم البروجكت. Number 2 to schedule work. طبعا احنا فاكرين لما عملنا ال WBS كان في عندنا functional WBS حطينا فيه الفانكشنز او حطينا فيه التاسكس المختلفة اللي بتكون منها البروجكت بتاعنا. So I have to schedule these tasks according to time. لازم يكون عندي وقت بداية ونهاية كل تاسك، وده اللي بحتاج ان انا اعمل estimating time للتاسك دي عشان اقدر schedule التاسك دي. 3 to determine how long the project should take and its costs. عشان أحدد ال total cost for the project and total time that I need to complete my project. يبقى لازم الأول أحدد كل تكلفة لكل deliverable والوقت اللي هيستغرقه كل deliverable، فأقدر في النهاية أحدد ال total cost and time for the whole project. To determine whether the project is worth doing. طب يعني ايه البروجكت worth doing؟ البروجكت هل يستحق البروجكت ان انا اكمل في البروجكت ده؟ يبقى لازم احدد التكلفة. ممكن الكاستمر اللي طلب مني البروجكت ده في النهاية يقول لي لا التكلفة دي عالية جدا انا مش عايز البروجكت ده، او البروجكت ده هياخد وقت طويل جدا، لا معلش ده مش هيتناسب مع الظروف بتاعتي. يبقى أنا as a project manager لازم أبقى عندي القدرة إن أنا أحدد ال cost and time that I need to complete this project. Then I decide, is this project worth doing or not? Number 5 to develop cash flow needs. عشان اقدر اجهز الكاش فلو اللي انا محتاج لها في بدايه البروجكت. طب يبقى لازم الاول بقى احدد تكلفه البروجكت كام بالظبط من البدايه. يبقى انا لازم اعرف تكلفه كل ديليفربل وابدا احدد تكلفه البروجكت كله، فبالتالي يبقى جاهز من بدايه البروجكت بالكاش فلو اللي احنا محتاجينه لتنفيذ البروجكت. Number 6 to determine how well the project is progressing. عشان احدد البروجكت التطور بتاعه والتقدم في البلان اللي انا حاططها شكله ايه، يبقى لازم اكون محدد تايم تيبل واكون محدد الوقت
لكل deliverable، وده بيبقى بالنسبة لي كأنها milestones أنا بمشي عليها. كل ما بحقق هدف أو بحقق objective منهم بقول إن أنا حققت جزء، يبقى أنا البروجكت بتاعي in progress بيتقدم. فبيبقى بالنسبة لي كأنه برجع ليه علشان أحدد تقدم البروجكت بتاعي في اتجاه تنفيذ البلان اللي أنا حاططها من البداية. So estimating time and cost is very, very important to determine how well the project is progressing. Let's move to the next topic to talk about estimating time and cost. Approaches. We have two approaches, top-down and bottom-up approach, and we have to know what is the difference between top-down estimating and bottom-up estimating. We will concentrate in this chapter on top-down, and we will study the different methods of top-down approach. The first approach is top-down estimates and are usually derived from someone who uses experience and/or information to determine the project duration and total cost. يبقى اللي بيتخذ قرار أو بيحدد الاستيميتس دي بيكون التوب مانجمنت أو الإدارة العليا الموجودة في البروجكت. Are made by top managers who have little knowledge. Sometimes the managers who take these decisions have little knowledge. ساعات بيبقى عندهم معلومات قليلة عن البروسيس، فبالتالي ممكن يستعينوا بالناس اللي more experienced عنهم، اللي هم ممكن يدوهم المعلومات اللي تساعدهم على تحديد تقييم الوقت والتكلفة لكل project هم بيديروه. The second approach is bottom-up approach. Bottom-up approach at the work package level can serve as a check on cost elements in the WBS by rolling the work packages and the associated cost account to major deliverables. يعني ايه الكلام ده؟ احنا اتفقنا ان احنا التوب داون ابروتش هو تكلفة كلية للبروجكت بنعملها في بداية البروجكت، ما بنكونش لسه عارفين تفاصيل البروجكت. طب لما نمشي شوية في مراحل البروجكت، لا احنا محتاجين تفاصيل لتقييم الوقت والتكلفة اللي بيحتاجها البروجكت، فممكن بعد كده نبدأ نعتمد على البوتوم اب. هنعتمد على ايه في تحديد البوتوم اب ابروتش؟ هنعتمد على ال WBS او ال Work Breakdown Structure. احنا عرفنا ان ال Work Breakdown Structure the lowest level for Work Breakdown Structure is the lowest sub deliverable، اقل مستوى في ال deliverables. ده اللي هنبدأ بيه عشان نقيم. هناخد كل level ونبدأ نحدد لكل deliverable ال cost and time اللي بيحتاجه، فنقدر لما نجمع التكلفة والوقت لكل ال deliverables بتاعتنا يبقى احنا كده قدرنا نحدد الوقت والتكلفة اللي بيحتاجوا البروجكت كله، ولكن in details أو بدقة أكتر من ال top down approach. طب لو حبينا نقول which approach is preferred، مين الابروتش الأفضل؟ هقدر أقول لك إن ما أقدرش أقول مين الأفضل، لكن أقدر أقول the ideal approach is for the project manager to allow enough time for both top-down and bottom-up estimates to be worked out, so a complete plan based on reliable estimates can be offered to the customer. عشان أقدر أقدم للكاستمر بلان محترمة، يبقى أنا لازم في الأول بعمل top-down approach، فأقول له التكلفة المبدئية هتبقى كذا، وبعدين بعد ما احدد التكلفة الإجمالية في البداية أبدأ أقدم له الديتيلد بلان، وأقدر أقدم له الوقت والتكلفة بدقة أكتر بالاعتماد على البوتوم أب أبروتش. يبقى احنا كده نقدر نقول عشان نقدر نعمل شكل متكامل لتحديد التكلفة والوقت للبروجكت. The preferred approach is to make rough top-down estimate. بعمل تكلفة مبدئية باستخدام الابروتش اللي هو top down، then develop the WBS and OBS. تبدأ أحدد أعمل ال WBS الستراكشر بتاعي and OBS Organization Breakdown Structure، then make bottom up estimates وأبدأ أعتمد على الابروتش التاني اللي هو ال bottom up. then develop schedules and budgets. بعمل بقى البادجتس والschedules بتاعتي بالتايم
and reconcile differences between top-down and bottom-up estimates، وابدأ اشوف ايه الفرق الموجود، الاختلافات بين اللي حددته في الاول بالاعتماد على التوب داون ابروتش واللي حددته في النهاية الديتيلد estimates اللي هي معتمدة على البottom up approach. Conditions for preferring top down or bottom up time and cost estimates. هنا في السلايد دي بنتكلم على الكونديشنز المختلفة اللي ممكن فيها نستخدم top down or bottom up. عندي في التيبل ده هنا different conditions، وهنا عندي الماكرو estimates اللي هي التوب داون، اما المايكرو estimates اللي هي البوتوم اب. فعايزين نشوف في كل condition امتى نستخدم ماكرو estimates وامتى نستخدم مايكرو estamates. The first condition strategic decision making. لو كان عندي قرارات استراتيجية محتاج أخدها، أو إن البروجكت بتاعي على المستوى strategic level، أكيد يبقى هستخدم الماكرو estimates، لأن كل الديسيجنز والتقييمات لازم تكون من التوب مانجمنت level. يبقى التوب مانجمنت يبقى هستخدم التوب داون approach or الماكرو estimates. طيب لو كان الكونديشن cost and time important، البروجكت بتاعي عنصر الوقت والتكلفة مهمين جدا، يبقى أنا ما أقدرش لما أجي أقدم للكاستمر البروبوزل بتاعي أديله على الماكرو ليفل، أو يكون تكلفة إجمالية غير مفصلة، محتاجة أديله ديتيلز عن الكوست وديتيلز عن التايم. يبقى لازم أشتغل بالأبروتش المايكرو استيميتس، تقييم دقيق اللي هو البوتوم أب أبروتش. The third condition high uncertainty. أما بيكون عندي عدم تأكد بدرجة كبيرة في البروجكت، يعني أنا مش عارف بالظبط ديتيلز البروجكت لسه، الدنيا مش متأكدة إذا كان في تغييرات هتحصل، يبقى ما أقدرش أعتمد على المايكرو استيميتس، ما أقدرش إن أنا أشتغل بديتيلز والديتيلز أصلا لسه مش متأكد منها. فببدأ في البداية بعمل توب داون أبروتش أو مايكرو استيميتس في الأول لغاية ما الدنيا تبقى واضحة أكتر، والبروجكت تفاصيله تكون متأكد منها أكتر، فأبدأ أشتغل على البوتوم أب أبروتش. internal and small projects. المشروعات الصغيرة والداخلية جوه البروجكت غالبا بتكون الديتيلز بتاعتها صغيرة، وبنكون عملناها كذا مرة قبل كده في الشركة، فبالتالي ممكن نعتمد على الماكرو استيميتس، ان التوب مانجمنت ليفل هو عارف الديتيلز وعنده البروجكتس دي متكررة، فبيقدر يحط على طول تقييمات ويقول البروجكتس الصغيرة دي هتاخد وقت قد كده والكوست بتاعتها قد كده، لان انا عارف التكلفة بتاعتها واقدر احددها بسرعة من غير تفاصيل. The fifth condition fixed price contracts. لو كان عندي عقود بيكون فيها السعر أو البرايس أو التكلفة ثابتة مش هتتغير، فأنا لازم قبل ما أدي أي بروبوزل للكاستمر لازم أكون حاطط له ديتيلز وأكون حاسب الموضوع كويس جدا. ليه؟ عشان أنا ممكن أعمله على الماكرو ليفل أو على التوب داون ليفل، وبالتالي مش هكون حاطط ديتيلز، فهعمل تقييمات كده راف كات، لسه تقييمات مبدئيه. اجي بقى بعد كده اخلص البروجكت الاقي التكاليف اختلفت جدا. يبقى لما بيكون عندي الكونتراكت فيكس برايس، سعر ثابت وخلاص ومحدد هنتفق عليه، I have to go through details. Customer wants details. Maybe my customer need more details، محتاج تفاصيل اكتر، مش عايزني اديله راف كات كده وخلاص عشان يقدر ياخد قرار. يبقى انا مضطر من بداية البروجكت ان انا الجأ للبوتوم اب ابروتش واخد كل تفاصيل البروجكت واحسب كل التكاليف بدقة جدا واعتمد على المايكرو استيميتس. The last condition is unstable scope. لو كان السكوب عندي unstable مش مستقر ولسه مش عارف انا هشتغل البروجكت ازاي، فمش هقدر ان انا اجو ثرو ديتيلز، هبدا بالماكرو استيميتس، ولما السكوب بتاعي يبقى ستيبل اكتر والدنيا تستقر ونشوف احنا هنعمل البروجكت ازاي، نقدر نجو ثرو more details through المايكرو استيميتس. يبقى هنا في السلايد دي احنا اتكلمنا عن conditions for preferring top down or bottom up time and cost estimates. خدنا conditions مختلفة، مهمة جدا الكونديشنز دي، ومهم جدا ان احنا نعرف في كل condition
ايه ال preferred approach، ايه الابروتش الافضل ان احنا نستخدمه. Top down approaches, we have four approaches for top down estimates: consensus methods, ratio methods, apportion method, and learning curve. The first method is the consensus methods. This method uses the experience of senior and or middle managers to estimate the total price, duration, and costs. بتعتمد الطريقة دي على ان احنا بنرجع لخبرات المانجرز، بيقعدوا مع بعض، يجتمعوا، ياخدوا قرارات، يتجادلوا لغاية ما يوصلوا للقرار بالإجماع. consensus أصلا تعني الإجماع على رأي تكلفة البروجكت ده تقريبا هتبقى إيه والوقت اللي هيستغرقه قد إيه. These first top-down estimates are only rough cut and occur in the conceptual stage of the project. احنا متفقين ان كل ال top-down approaches كلها rough cut يعني تقييم مبدئي، وامتى بنستخدمه in the conceptual stage of the project في بداية مراحل المشروع. The initial top-down estimates are helpful in determining whether the project needs more formal planning. بتحدد لنا في الأول كده هو إيه اللي إحنا محتاجينه، محتاجين نعرف ديتيل أكتر، محتاجين نعمل خطط تانية ونقرر الوقت هيبقى إيه، فبيحدد لنا هنمشي إزاي بقية البروجكت بتاعنا. The second approach is ratio methods. Top-down methods usually use ratios to estimate project time or costs. Let's take an example to understand this method. Contractors frequently use number of square meters to estimate the cost and time to build a house. That is, a house of 2,700 square meters might cost $160 per square meter. هنا اداني مساحة بيت 2700 square meters، اداني التكلفة per square meter $160. So by multiplying the two numbers هقدر أحسب ال total cost for the house $432,000. بنفس الطريقة زي ما قدرت أحسب التكلفة هقدر كمان by experience to suggest the expected time. Experience suggests it should take approximately 100 days to complete the project. يبقى قياسا على الأرقام اللي عندي وقياسا على الاكسبيرينس عند المانجرز دول، هم عارفين إن البيت اللي مساحته 1000 square meter هياخد وقت 50 days. طيب لما يبقى 2700 square meter by experience they can suggest 100 days to complete the project. Let's take exercise for ratio method. Mrs. Hannah and her husband Ahmed are planning their dream house. The plans for the house show the size of the house to be 2,900 square meters. The average price for a house similar to this one has been $120 per square meter. Fortunately, Ahmed is a retired plumber and feels he can save money by installing the plumbing himself. Mrs. Hannah feels she can take care of the interior decorating. The following average cost information is available from a local bank. 24% digging and framing complete, 8% roof and fireplace complete, 30% wiring design, 60% plumbing design, 5% siding on, 17% windows, walks and garage complete, 9% furnace installed, 4% plumbing fixtures installed, 10% exterior paint, light fixtures installed, finish hardware installed, 6% carpet installed, 4% interior decorating, 4% floors laid and finished.
What is the estimated cost for Ahmed's house if they use contractors to complete all of the house? Estimate what the cost of the house would be if Ahmed and his wife use their talents to do some of the work themselves. طيب نتكلم عن الاكسرسايز شوية. هو اداني أحمد and his wife عايزين يبنوا بيت، اداني السعر بتاع المتر هيتكلف كام، واداني الحجم مساحة البيت قد ايه عشان احسب التكلفة الكلية. لكن قال لي كمان في the second requirement ان أحمد and his wife can use their talents، عندهم talents هو في البلمبينج وهي في الانتيريور ديزاين، فان هم يقدروا يعملوا saving cost. فازاي نحسب التكلفة الكلية؟ estimated total cost for the house زي ما كان في الاكسرسايز او في الاكزامبل اللي خدناه size of the house multiplying cost per square meter. عندنا 2900 square meters times $120 per square meter هيديني total cost for the house $348,000. يبقى كده احنا خلصنا ال first requirement ان احنا نحسب التكلفة الكلية للهاوس. The second requirement estimated savings of Ahmed's plumbing work and Mrs. Hannah's interior decorating. ازاي احسب ال savings بقى اللي ممكن يعملوها؟ طيب احنا اتكلمنا ان احمد has a plumbing talents. هنختار من ال items اللي هو اداها لنا الحاجات اللي related للبلمبينج. فعندنا plumbing design represents 6% of the total cost. أنا حسبت هنا التوتال cost بتاعي، ده التوتال كوست بتاعي، يبقى عندي 6% times التوتال كوست هيديني البلمبينج ديزاين تكلفته هتكون ايه؟ $20,880. Plumbing fixtures installed 4% times $348,000 هيديني التكلفة بتاعة البلمبينج fixtures. Interior decorating 4% times the total cost. I will get the cost for interior decorating. Then I will have the total saving. هنا كل السيفنجز اللي ممكن يعملوها في الهاوس بتاعهم في لما يجوا يبنوا الهاوس، يبقى دي التوتال سيفنج $48,720. Okay, now I need to calculate the total cost without the savings. So the estimated total cost for the completed house using their talents, estimated total cost minus estimated savings. Then I will have this number, or this number, $299,280. This is the total cost when using their talents. The third approach is the apportion method. This method is an extension to the ratio method. يعني الطريقة دي هي مكملة للراتيو ميثود. الطريقة الأولانية بتديني التوتال كوست، لكن عشان أبدأ أحسب التفاصيل محتاجة إن أنا يكون عندي apportion أو إن أنا أقسم البروجكت بتاعي لأجزاء according لل WBS أو لل deliverables. بحسب كل deliverable تكلفته قد إيه أو وقته قد إيه، يبقى ده بستخدمه لما باجي go through details. This method used when projects closely follow past projects in features and costs. بنبدأ نشوف البروجكتس اللي شبه البروجكت اللي أنا بعمله، والفيتشرز بتاعتها شبهها، يعني التفاصيل شبهها، ال WBS بيكون شبهها، فبالتالي بقدر أعرف البروجكتس اللي قبل كده دي الاليمنتس او الديليفربلز بتاعتها اتكلفت قد ايه والوقت اللي خدته قد ايه، وقياسا على ده بقدر اعرف البروجكت بتاعي الديليفربلز بتاعته هتتكلف قد ايه او وقتها هيكون قد ايه. Let's take a portion method exercise. Below is a project WBS with cost apportioned by percents. If the total project cost is estimated to be $600,000,
What are the estimated costs for the following deliverables? Design, programming, in-house testing. What weaknesses are inherent in this estimating approach? Here we have our WBS. We have 3 levels for the WBS. The first level, we have the project name. عندنا project name router systems project، وعندنا التكلفة الإجمالية للبروجكت $600,000. بعد كده كل level بيكون لي التكلفة الإجمالية. يعني the second level بيتكون من 50%، 40% and 10%. مجموعهم 100% اللي هو التوتال كوست. The third level، الليفل الثالث اللي هو كل دول الثيرد level، كل دول بيكونوا لي 100% للكوست of the project. يبقى احنا بنقسم كل level للتكلفة الإجمالية بتاعة البروجكت. Okay, let's answer the exercise. For design، علشان نحسب design عندنا البرسنتج بتاعة الديزاين 40% of the total cost، يبقى 40% times $600,000 هيديني التكلفة the cost for design $240,000. Programming 20% of the total cost يبقى $120,000. In-house testing 40% from the total cost يبقى التكلفة بتاعتي هتكون $240,000. The second question, what weaknesses are inherent in this estimating approach? ايه هي نقاط الضعف الموجودة في الطريقة دي؟ Number 1 requires good realistic historical data. لازم يكون عندنا معلومات أو أرقام جيدة نقدر نعتمد عليها لما نيجي نقسم البرسنتج بتاعة deliverables for the project. Project must be very similar to past projects for sub-deliverables to be useful. يبقى لازم نلاقي البروجكتس اللي deliverables بتاعتها very similar to our project عشان أقدر أقيس عليها، على أساسها أقول أنا هحدد التكلفة لكل deliverable عندي according to the previous projects. The last approach is learning curves. Managers know that the time to perform a task improves with repetition. مفروض ان احنا عارفين ان الحاجة لما بنعملها اول مرة غير لما بنعملها تاني مرة غير لما بنعملها تالت مرة. كل مرة بنعمل فيها تاسك كل ما المهارة بتاعتنا بتزيد، فبقدر ان انا اخلص التاسك بتاعتي في وقت اقل. وده اللي بيعتمد عليه المانجرز لتحديد التايم اللي ممكن يحتاجه العامل او الوركر عشان يقدر ينجز التاسك. يبقى learning curves ده بيعتمد اكتر to perform task improves with repetition، ان احنا نشوف التقدم بتاع الوقت اللي بتحتاجه التاسك مع تكرار التاسكس. This phenomenon is especially true of tasks that are labor intensive. لما بتكون حاجة related للليبرز للعمالة بقدر اعتمد على learning curves. The pattern of improvement phenomena can be used to predict the reduction in the time to perform the task. يبقى بقدر اعتمد على الظاهرة دي عشان احدد في الوقت اللي بيقل كل ما التاسكس بتاعت العامل بتتكرر. Learning curve, also known as improvement curve, experience curve, and industrial progress curve. Now let's move to the last topic, types of costs in the projects. The first type of costs is direct costs. These costs are clearly chargeable to a specific work packages and can be influenced by the project manager, project team, and also the individuals implementing the work packages. هنا شايفين ان احنا بدأنا نتكلم عن الورك packages. يعني لما اتكلمنا عن الدايركت كوست كان كلامنا عن الورك packages اللي هي the lowest level in the WBS. يبقى الدايركت كوست هي مرتبطة بالactual work، بالتاسكس، حاجة related للتاسكس الموجودة في البروجكت.
So these costs represent real cash flows and must be paid as the project progresses. يبقى هي مرتبطة بتقدم وبتطور البروجكت like labor, materials, equipment and other. The second type is the direct project overhead costs. These costs more closely pinpoint which resources of the organization are being used in the projects and can be tied to project deliverables or project packages. Like, for example, salary of the project manager and temporary rental space for the project team. الاوفرهيد كوست هي مرتبطة بكل بروجكت لوحده، لكن هي مرتبطة بالبروجكت as a whole. The salary for the project manager ملهاش دعوة بقى بالتقدم او ايه البروجرس بتاع البروجكت عامل ازاي. The temporary rental space المكان اللي هأجره للتيم عشان يقعد، برضو ده not related للبروجرس of the project، وده عكس الدايركت projects اللي اتكلمنا عليها في الأول. The third type of costs, general and administrative overhead costs. These represent organization costs that are not directly linked to a specific project. These costs are carried for the duration of the project. الكوست دي مرتبطة بالشركة اللي عندها مجموعة من البروجكتس، فبتوزع التكاليف دي اللي هي بتتكلفها الشركة على مجموعة البروجكتس اللي عندها. For example, include organization costs across all products and projects such as advertising, accounting, and senior management above the project level.